السلام عليكم. لصوص رمضان هم اللصوص الذين كانوا قديما وفي هذه الأيام كثروا، وبالتالي كنا زمان اللصوص كانوا عبر الشاشات، فكان اللص الواحد يسرق العائلة. أما الآن فأصبح اللصوص في جيوبنا، ولا أقول أن هؤلاء اللصوص يسرقون المال، إنما يسرقون وقتك، وأغلى شيء في رمضان. ووالله لو تعلم أن أهل القبور يتمنون ليلة، بل يتمنون تسبيحة، ولكن في رمضان. ولهذا في هذه الأيام يكثر هؤلاء اللصوص بإكثار من المسلسلات والبرامج الملهيات حتى يلهونك ويغونك عن رمضان. وقد علموا هؤلاء الأعداء معرفة هذا الشهر العظيم، كيف أن يكون قلبك إلى الله أقرب، وأن روحك فيها أكثر سكينة وطمأنينة، وهذه الروح المقبلة على الله جل وعلا، فنهارك صائم وليلك قائم وأنت أقرب إلى الله. في الحديث في سنن ابن ماجه عليه الصلاة والسلام أنه قال: إذا دخل رمضان صفطت الشياطين ومردت الجن، فهؤلاء شياطين الجن يصفطون فيخرجون شياطين الإنس فيسرقون أوقاتك وهي أغلى ما عندك، فلا تفرطوا في أوقاتكم أيها الأحبة. أسأل الله يجعلنا وإياكم مباركين، والحمد لله رب العالمين.